السلام عليكم. تحياتنا لكم واهلا وسهلا باللمه الحلوة، لكم المايك حبايبنا. حياك الله حبيبي، حياك الله ابو علاوي الورد. طبعا server موجود بلمسن. قبل شوية سولف كانون وسالم والموجودين. حبيبي love حمامة، احنا نريد نقول حل، يعني احنا ما نريد okay خلي هسه الرئيس موجود وقاعد ينقل ال voice على الزاوي. اول شي voice على الزاوي فاشلة، وانت هم فاشل يا الرئيس، لان ايش عندك؟ عندك البلنجو وال شو اسمه وال two wire بس. هذا المنطق اللي تحكي بيه انت، وهذا اسلوبك وهاي سلوكياتك. فش احكي وياك؟ يعني انا الحمد لله قديم وعرفك من زمان، تخوط وتخربط. المهم عفونا من هذا الموضوع، ندخل بصلب الموضوع. بلنجة ما ادري، بلنجة ما ادري، ومعتبر نفسه admin. يعني اذا مدير ال room مالتكم اللي هو ذيب مسكين عنده شات وقاعد ياخذ user يه وقاعد يتفلشون الشات. ال admin يا مالتكم مراهقين وكلهم هم اللي بين رجليهم وبس، وبنية تكتب لكم private. والله يا الفرات البارحة اني لو عندي شفقة وشايف هذا ابو ذان غلط هذا الغلط، واني لو من رائد، بس رائد ما ادري شبيه، ما ادري شبيه بارد، ما ادري شبيه فاهي، ما اعرف، اروح احمسه ban بنص room ه، وش يسوي؟ خليه يسوي. ناس تعبانة كامش لك ال message to all يضرب ضرب مو طبيعي. كامش لك ال message to all، وش قالت شو اسمه، وش حكت الحاته، وش قال لك مراهق رب الحلو اللي ادري بيك بكندا، وبنات كندا ما قاصرات، موت الكرفك وكرف تطلعك الكندي. لك شنو هال دمرونا مسجات يا اخي، 3 2 مسجات 24 ساعة، ما شو هالمزعطة هاي. الرئيس هو من اقول لك room هم من المدير وانت نازل، البنات راحوا جابوا لهم اثنين ثلاثة من الشات الثاني والبقية copy. اتصور اثنية المطير شي صار بيداء، ما ادري صار سناء بيداء، شو اسمه نصرة باريس، يريدون قوة قوة يشغلون روحكم. موت الكرفكم، موت الكرفكم، والله العظيم خزيتونه، والله مخازي انتم مال user يه قديمين. بيداء ولد ايش بيك هاي بيداء ولد؟ ولا يكون شوفي لا يروح تفكيرك بعيد، يعني احتمال يطلع الرئيس، وين المشكلة؟ والله العظيم ايش بيكم؟ والله لا حد لا تروح بنية مطيها صورتها البيداء وبعدين يصير غير شكل على البايسكل. حياك الله انمار بغداد. حقيقة بيداء نصرتي نصرت. وبالنسبة انا بس اريد اقول كلمة واحدة لا انتم ما تعرفوها. ابو ذان فترة طويلة ما داخل الشات، خاصة بعد سقوط النظام، نظام كليك اجى فترة كلش بسيطة حتى يفلشون على الزاوي، قاموا وفتحوا ال room الثانية على اساس يسحبون user يه، وهذا الحكي حكوه الي، قالوا لي تعالوا ال room نا وتاخذ شفقة وتاخذ. انا ما يهمني الشفقة شنو، انا من كانت عندي الشفقة ومن كنت admin وحق الحق كنت اوقفه بالسرة مايك ما اعطيه، لان ادري بيه مسربت وادري بيه حكايتين ما يقدر يجمعهن. هسه تالي وقت مخلي له شفقة سوداء. والله يا كانون دخلت ملاك لل room، هاي اول مرة راح احكيها، اسمعوا وخلي يسجلون وخلي ينقل الرئيس قبل العزاوي voice. دخلت ملاك قلت لها هاي ما تدخل لل room تطلع. قال لي يا اخي ليش؟ حاتم اللي بيها كم user. قلت له يعني انت شنو؟ قرن؟ قلت له يعني انت شنو قرن بين قوسين ستيل تجيب بنية تجمع بها user يه؟ هذا مبدأ room هم، هذا مبدأ room هم. انا بالنسبة لي يا زير سالم انا ما قلت اطلع من الشات، صح قلت اطلع، بس قصدي انه لازم يكون اكو ورقة ضغط على ال web master وعلى ادارة الشات بانه ال admin يه حشاكم الطايح حظهم لازم يصفون. يعني انا من اجي اقيس فرات ومحمد ورائد وحمامة، هاي ال admin يه اللي صار لها فترة يستحي ينزلك من المايك، يجيني admin عنده ال kick هو والجقارة كل شوية مسوي kick ال user. هذا مو حكي. احنا user يه قديمين، مو جدد، احنا مو كل جوز مدعبل ولا كل مدعبل جوز. فاني يا زير سالم. اقول انه الادارة ضروري تجي، يعني server يجي ويسمع هذا الكلام وخليه يشوف شكو من admin يد قاعد هسه بالموديل الجديد. mic free وتحياتنا. حبيبي ورد عينه منك احلى مايك يا شنو جعدر؟ لك هلو انمار، لك هلو داد مسوي لي جعدر انمار، تقبلها والله. لك هلو داد، هلا والله الطاري قبل شوي بالله. اجى النقاش اخوان، الموضوع هذا انتهينا من عنده، صدق عينكم مع ذاك ال room وهذا ال room، حسينا دور واحد انت وفيت وكفيت. والله اخوان عوفوا المسائل هم يحلوا admin بيناتكم يا اخي. ناس احنا مساكين نتكلم، انا صار لي فترة ماكو اجي القى المار اتناقش وياه هيك قانون بعد اخوان اللي هواي شيء ما حد يتذكر 1 2 10 زين نتكلم شكو ماكو بالامور العراق لا اكثر ولا اقل. ادمنيه طفروا روحوا طفروا، ها شنو هاي ها شنو هاي، ما راح admin روحوا هناك فضوا وتعالوا لنا. والله ناخذ احنا اصلا انا المار ما مناقش وياك انا والله الاسبوع كنت مشغول والله.